انا رميت البوليس في الزبالة. Go check yourself. ايه ده قنبلة رجعت لي تاني. What the؟ خلينا نختار الشباك. يلا بينا. لا ايه ده لا. جايب لكم النهارده لعبة سبيكينج ذا بريزون. قلت برضو انوع في المحتوى شوية ويلا بينا ندخل. انت طبعا هتموت من الضحك في الفيديو ده ويلا بينا. Oh, you. You're free to go. Not really, but you've got a package. Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave? What? Yeah, of course I checked it. I mean, if I didn't check it, I'd lose my job. I don't want to lose my job. See you around. Free to go. Thought that was المفروض هما كانوا بيتريقوا عليا بيقولوا لي انا جالي باكج فيه حاجات. طبعا اكيد حد من قرايبي او صحابي بعتهولي. طبعا في حاجات تقدر تساعدنا على الهروب. مثلا خلينا نختار اول واحدة اللي هي فايل. بيقول لي هنا من الشباك ولا اللي بتاعت السجن. خلينا نختار الشباك. لا وايه ده لا. انا قلت احنا في الدور الاول ولا حاجه. لا احنا نطينا وقعنا على طول. وخلينا بقى نختار اللي هي بتاعت السجن. تمام. المفروض الشرطي شافني. ده خلي كليك هنا. تمام ملحقتهاش. يلا نعمل تاني. اهو تمام. كليك هنا. ما بلحقش بس تمام. يلا اخر مرة تنجح معايا ان شاء الله. اكليك هنا. الله عاش علينا. يا عم لا كده ما ينفعش. ماشي طب يلا نعيد. تمام. ده هنا اول كليك. والله ضغطت ما ضغطتش كده. ماشي نعيد. يلا بينا. تمام. كله من ورا. والله يا جدعان عاش علينا. كهرب نفسه كمان. Hey, he's escaping. على طول يا معلم هربنا. هنا بقى بيقول لي دي متفجرات اللي هو حزام متفجر. اللي عندنا الكرسي. بصراحة مش عارف ليه جاي في دماغي كده الحزام المتفجر. يلا بينا نختاره. Go check yourself. ايه ده قنبلة رجعت لي تاني. What the؟ لا لا يا جدعان. ماشي نعيد. لا بقى نختار الكرسي. نختار يمين ولا شمال؟ نختار يمين. اللهم اجعلنا دائما من اهل اليمين. لا عليا الشيخ عبد الرحمن. تفشل برضه. لا الحمد لله جاب لي شوية حاجات. فمثلا نختار الجيت باك. طب عايزين اكشن. جاب لي اللي المفروض ما نجحتش يا لهوي. رجعت لنفس الزنزانة بتاعتي تاني. بيقول لي كنت مستنيك. طب مثلا بقى نختار الباراشوت. وانا بعرف افتح باراشوت. ايه ده يا لهوي. كنت اعيش. لا كنت اعيش. لا ده اللي وقعوا. ماشي نعيد. مثلا خلينا نختار بقى الحبل. ايوه كده هو ده اللي هيعمل. لا يا جدعان كده ما ينفعش. الحمد لله عايش. ده لسه بقول الحمد لله عايش. ماشي يلا تاني. مش مصدق دي بصراحة ما كنتش متوقعها خالص بس شكلها هي اللي هتنجح. لزقت في وشه.
هو الحمد لله هرب. بس كده؟ لا لا لا، خلينا كده نشوف في طرق تانية نقدر نهرب بيها ولا لا. خلينا بقى برضو نشوف حاجة تانية. في هنا حاجة اسمها نرج درينك. ماشي خلينا نجربها اهو. هما كده حاسس ان يبقى عندي عضلات. ايه ده؟ كل حاجة وقفت. ايه ده؟ كله وقف. ايه ده؟ انا رميت البوليس في الزبالة. يا لهوي. ايه ده بس كده؟ ايه ده؟ مغص يا معلم، متنا على طول. خلينا بقى هنا عندنا تليبورت. تمام. Ready? اهو الحمد لله خرجني بره. Fire! يا لهوي، ايه الحظ ده؟ ده انا جيت على المكان اللي بينشنوا فيه. يلا بينا برضو، خلينا نعيد، للاسف مضطرين. عندنا هنا بقى الروكت لانشر. الله What? الله. يا لهوي على الحظ. أوف. انا كده لحد دلوقتي مت 12 مرة. بجد حاولوا 12 مرة يعدوا كده. ماشي يلا نعيد. عندنا هنا المفروض حاجة زي تليفون كده. family friends. تمام. سبتمبر 9 الساعة 12:53 دقيقة. تمام. Witness, please continue Lord. your testimony. تمام بيقول لي Okay. I was riding alongside my partner in the armored van, but suddenly spotted a bag on the side of the road. We got out and eventually decided to throw the bag in with the others. We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank. Is that correct? Is it not obvious? Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag. Well then, what are you waiting for? Present this evidence already. المفروض اللي هما لقوني بكيس، اللي هو المفروض تقريبا يكون ده. لقوني في الكيس ده مربوط عليا، وهو كيس فلوس اصلا، فحسبوني حرامي. فالمفروض المحامي اللي هو الاتنشن ده، اللي هو لا يعني معناها اعتراض، اللي عليا ما عنديش انجليزي مرحمين، بيحاول يدافع عني. فاحنا عايزين نلاقي ادله. المفروض الادله هتبقى حاجه من دول. عندنا هنا مثلا اللي هي المجرفه. خلينا نجربها. Take that! بيقول لي خد ده. What is this? It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, I was just kidding. Let me try. This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial. I find the defendant, Henry Stickmin. لا حرام، رجعني السجن تاني. انا مش هرجع دلوقتي، بس بيقولوا لي ان انا كده خلاص اتحكم عليا. بس هعيد تاني. هنا المفروض احنا لقينا الدليل ده، فالمحامي قال له عليه. فقال له طب ايه دليلك؟ قال له مش عارف. عندنا هنا مثلا نختار طب ايه اللي كان في مسرح الجريمة. عندنا ايه هنا؟ المفروض ده تقرير الدكاترة. خلينا نشوف. Take that! بيقول لي خد ده. What is this? It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, I was just kidding. Let me try. This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial. I find the defendant, Henry Stickmin. لا يا جدعان، ما ينفعش كده يا جدعان. مثلا خلينا نجرب اللي هي دي. عندنا هنا ده المفروض شريط المراقبة. ده أكيد هيبقى دليل حلو. Take that! خد ده. What is this? It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, I was just kidding. Let me try. This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial. I find the defendant, Henry Stickmin.
لا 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 يا جدعان، مينفعش الكلام ده، احنا عايزين دليل. انا بصراحة شاكك. قبل الأخيرة نجربها، دي المفروض تقريبا حاجة زي خريطة البنك أو حاجة زي كده. خلينا نشوفها. Take that! خد ده. What is this? It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, يا عم حرام I was عليك just بقى. kidding. Let me try. This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial. I find the defendant, Henry Stickmin. برضه لا، أنا كده عرفت خلاص اللي مش متوقع يبقى هو. فخلاص ما قدامناش غير دي، اللي هي المفروض شنطة الفلوس اللي أنا كنت مربوط جواها. بس صح. طب أنا إزاي كنت مربوط وأنا جوا؟ يبقى أكيد في حد ضربني وربطني. فخلينا نشوف. والله عليا دليل حلو. لو عايزين ألعب لكم لعبة أمونج أس اكتبولي تحت في التعليقات، هيكون فيها جامد جدا ومحقق جامد. Take that! يقول له خد ده. Is that the bag the defendant hid in? Yes, but there's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in this bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag? What? If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside. But then, how did he do it? It's simple. He didn't. What are you saying? I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all. He was stuffed in there. By this very witness! What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating. While he was in the bag, he was unconscious. This is absurd. The witness was attempting to dispose of the body. He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others. But why would he do that? Why, to dispose of the body, of course. There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from his tomb. He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over. But it's come back to haunt him now. You guys can't be happening to me! Well, that certainly was an interesting trial. However, I am now ready to deliver my verdict. I find the defendant, Henry Stickmin. الحمد لله. حكم على اللي احنا خرجنا اخيرا. يا لهوي رجعت نسرق تاني. ده رجعنا ومفضلش غير اخر واحدة. بس انا هشرح لكم. هو هنا كان بيقول ان في عداوة ما بيني وما بين اللي هو الضابط، فاكيد هو اللي ضربني وحطني جوه الكيس، والكيس اصلا بتاع الفلوس كان مقفول، فازاي انا ربطته وانا جوه. والله اخنا المحامي فادنا بحاجة. مفضلش غير اخر واحدة ونشوف هنقدر نهرب بيها ولا لا. تمام. تمام. عندنا هنا نختار ايه؟ بصراحة هي دي المتوقعة، بس احنا قلنا ايه، ناخد الغير متوقع دايما هو اللي بينجح. خلينا ناخد دي. بيقول لي ان انا اقدر اخترق الحيط. ايوه يا معلم على الموسيقى، يا رب يكون عليها كوبي رايت. الله، المفروض كده بتخترق اي حاجة حتى هما مش شايفيني. يا لهوي، ده نزلت تحت الارض خالص، ده نزلت عند البراكين. ماشي يبقى اكيد لا. تمام، يعني دي طلعت مش متوقعة وبرضه فشلت. خلينا ناخد دي. تمام. انا كان في كليك قوي. لهوي ملحقتش اعمل حاجة. عادة. المفروض عندي يمين وشمال. يمين. يمين كعبلتي. تقريبا ندخل شمال.
ايه ده؟ تمام. ده لازم اضغط بسرعة. يا لهوي، ضغطت على اليمين خبطت. خدنا شمال. ايه اضغط فين؟ معرفش انا مين، انا فين. كده بقى مش هنعيد من هنا تاني. تمام، دخلنا شمال. اللعبة بقى تقطيع الاف بي اس عندي مش ملاحقة. تمام، عندنا هنا مثلا نختار. هوبا، ده مش شافنيش اصلا الظابط. بيقول لي استعد. تمام، كلهم مستعدين. ايه في كليك هنا على طول. لا ما تنسى تساعدني هنا تاني. ماشي، هديلكوا الحتة دي على السريع. موت على طول. قشطة، هديلكوا على السريع. تمام، بيقول استعد. ايوه، المفروض هنا تظهر كليك، اضغط عليه على طول. طلعت لك. ده خايف، ده خايف. هو يا معلم. كمان اخدت عربية البوليس. عاش. انا عايز اجرب حاجة. لو انا كنت اخترت الطريق التاني كان ايه اللي هيحصل؟ Well, المفروض عندنا هنا الطريق الشمال. خلينا نجرب ندخل. احنا اتزحلقنا اصلا. انا متأكدة ان الناحية التانية بتزحلقك على طول. قشطة. وبس كده طبعا. في لحد هنا، فلو عجبك الفيديو سنة شباب لا تنسوا اشتراك واشوفكم في فيديو جديد. سلام.